يا شهر الخير احنا نشوفك، مو بس هلال ونجمات، مثل شفاف البسمة هلالك وعلينا يوزع ضحكات. عادت يا شهر الله ايامك، ولما عادت وياك، الله يديم علينا انعامك، كل عام نهيم بملقاك. عادت يا شهر الله ايامك، ولما عادت وياك، الله يديم علينا انعامك، كل عام نهيم بملقاك. يتقبل من عدنا صيامك، مو بس نردد طرواك، ندعي بكل عام يوفقنا، ونجدد بيك نشودتنا، ونقرا لك اجمل ابيات، نقرا لك اجمل ابيات. اهلا اهلا يا رمضان، اهلا اهلا يا رمضان، اهلا اهلا يا رمضان. فرصة بهاي ايام الطاعة مغلولة جفوف الشيطان، لو كل يوم يخصص ساعة ويتوجه بيها الإنسان. فرصة بهاي أيام الطاعة مغلولة جفوف الشيطان، لو كل يوم يخصص ساعة ويتوجه بيها الإنسان، حتى الله يبارك بطباعه وينال البر والإحسان، حتى الله يبارك بطباعه وينال البر والإحسان. وبيها يصلي لك كم ركعة، يخشع ويظل يصب دمعه، يقرأ من المصحف آيات.